في القرآن الكريم وفي الفقه على حد فهمي، أنا مو رجل اختصاص يعني في الدين، رجل مؤمن بين المؤمنين. الزوجة وكما تعلمون في الشريعة الإسلامية وفي تطبيقاتها شهادة المرأة يعني كل 2 من النساء بشهادة رجل واحد. مو هذا موضوعنا. في الزنا شهادة المرأة كزوجها تعادل شهادة رجل. يحلف بالله 3 إنه صادق، والرابعة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين إلى آخره. هي مثله تحلف بالله 3 إنه كاذب ولعنة الله عليها إن كانت إلى آخره، مثل الرجل. لماذا؟ أنا حقيقة لم أفكر بهذا إلا يعني في هذا اليوم بعد شهادة الشهود وبعض التعليقات اللي حصلت من الإخوان الذين يمثلون أو السادة الذين يمثلون الادعاء. لأنه الزوج قد يكون له هوى في التطليق وعقاب الزوجة، لأنه ترجم حتى الموت المتزوجة، وغير المتزوجة عقوبتها أخف. إذن لأنه له هوى أو لأنه قد يكون له هوى صارت شهادتها دفاعا عن نفسها مثل شهادته، بينما في كل القضايا الأخرى شاهدتين حتى تمثل شاهد واحد. هذا في الفقه. نأتي إلى القانون، لأنه هذا الدين الإسلامي، القرآن الكريم والسنة النبوية أحد مصادر التشريع الرئيسي. الشهادات كلها التي استمعنا إليها هي شهادات من عائلة واحدة، يعني العائلة الموسعة للذين أعدموا أو قتلوا أو بأي طريقة من الطرق فقدوا. مع هذا لناس أحداث. فإذا الهوى مهما تقولون حلف صحيح وقد يكون صادق في حلفه، ولكن هوى النفس موجود طالما أنه ينسب فقدان أهله إلى مسؤولية من يشتكي عليهم. فشهادة المشتكي مهما تكون حتى لو كان بالغ لا تأخذ نفس الأرجحية المعنوية والعملية لشهادة الشاهد غير مشتكي، كما أظن في تفسيري يعني وفي ضميري. فكيف إذا كان حدث؟ هذا جانب. والجانب الآخر إن الاحتجاز كما يبدو. أما الملابسات كيف حصلت فبإمكانكم أن تصلوا لها لو أردتم من الجهات المسؤولة، إنه لماذا نسوا هذول الناس في المعتقل في الاحتجاز؟ لأنه كان لهم حرية يطلعون ويروحون ويلتقون ويشوفون الرعيان ويحطبون ويجون، وأبوابهم يسدوها من الداخل مو من الخارج. ما حد يسد عليهم، ما حد يقفل عليهم مثل شغلتنا. إذن حالهم حال احتجاز.
ولذلك جمع الأطفال مع النساء حتى ما تفرق العائلة. فإذا الأطفال بالعمر اللي أشار له لم يكن لشيء آخر، هو حجزهم مع عوائلهم لكي لا يشردوا إذا بقوا خارج العائلة، وجمع النساء مع الرجال لكي لا يتشردن.